يا صباح الفل او يا مساء الفل على حسب التوقيت اللي بتشوفي في الفيديو بتاعي. روتين جديد وفيديو جديد، وان شاء الله روتيننا النهارده هيكون روتين حلو جدا وخفيف كده وبسيط. شويه مشتريات كده من السوق، من الخضار والفاكهه، علشان نشوف مع بعض بقى الاسعار، عشان باذن الله كده هنبدا ان احنا نستعد لتفريزات رمضان. فناخد كده فكره عن الاسعار باذن الله، وشويه افكار كده للميزانيه وتظبيطها. فيا رب الفيديو بتاعي النهارده يعجبكم. طبعا لو اول مره بتشرفي قناتي ولسه مش مشتركه، اتمنى ان انت تشتركي، وباذن الله كده تستفيدي معانا في القناه. واهم حاجه بعد ما تضغطي على زر الاشتراك انك تفعلي زر الجرس، علشان ان شاء الله يوصلك الاشعار باي فيديو بنزله اول باول على طول كده باذن الله. وطبعا لو لسه مش حاطه اللايك، انزلي حطي اللايك من ايديك الجميله. ويلا بينا كده نسمي الله، ونشوف بقى الفيديو بتاعنا النهارده والمشتريات البسيطه اللي انا اشتريتها، واسعار الخضار بقى في السوق، والدنيا كده ماشيه في السوق عامله ازاي. جبت شويه حاجات بسيطه جدا، يعني الحاجات اللي كانت ناقصاني. انا كان نفسي اجيب اكتر بصراحه، بس من ناحيه الفلوس اثرت معايا، ومن ناحيه تانية كمان الشيله كانت تقيله عليا جدا. فجبت كده الحاجات بس اللي ناقصاني. اول حاجه جبتها، جبت الجزر ده. عايزه اقول لكم الجزر جميل، وانا بشتري كده كانت ريحته طالعه فريش كده حلوه. ريحه الجزر كانت حلوه قوي، زي ما انتم شايفين زي الفل، وكمان على فكره كمان مسكر قوي. فهو كان سعر الكيلو كان عامل 8 جنيه، يعني كان الكيلو ربع ب10 جنيه. انا وزنت كده، قعدت انقي وكده ووزنت، فلما جيت اوزنهم طلعوا معايا 2 كيلو. فاخدتهم ب15 جنيه، يعني دول 2 كيلو جزر ب15 جنيه. حلو بقى للسلطة. لو هتفرزي منه برضو جميل جدا. جبت كمان خيار، والخيار بقى من الحاجات اللي هي اصلا مش حلوة، وكمان سعرها غالي. يعني الكيلو الخيار كان عامل 20 جنيه، وما كانش عاجبني ابدا والله. ولفيت السوق على ان انا الاقي خيار احلى من كده، كلها شكل واحد، كلها اسطمبة واحدة كده زي ما بيقولوا. فانا جبت وقلت مثلا عشان خاطر مثلا السلطة، ولادي كده بيحبوا ياكلوه جنب سندوتشات الجبنة، فما كترتش منه، جبت كيلو واحد بس. كمان البطاطس، عايزه اقول لكم بقى البطاطس لسه طالعه كده بشاير يعني من الاراضي وكده، عشان كده هتلاقوها كلها طين. فسعرها في السوق بيتراوح ما بين 10 جنيه لحد 20 جنيه. طبعا في المحلات بتتباع اغلى من ال20 جنيه. آه دي انا جبتها ب15، اللي هي البطاطس اللي هي الكبيره الحلوه دي. الكيلو منها كان عامل 15 جنيه. في كمان بقى اللي هي بتبقى مزروعة في أرض رملية دي، وما بيكونش عليها الطين ده، كانت موجودة في السوق برضو، كانت ب20 جنيه. أنا جبت اللي هي الكبيرة دي، أنا بحبها مثلا لو هنعمل صينية بطاطس للطبيخ كده. وجبت الكيلو ده، الكيلو من البطاطس الصغيرة دي كان عامل 10 جنيه. بس هي مشكلتها بقى إن هي عايزة بقى تنقية، يعني تقعدي تقلبي كده فيها وتنقي تنقية جامدة فيها لحد ما تاخدي بقى شوية بطاطس كده حلوين. يعني أنا علشان أطلع الكيلو ده وأنقيه تعبت جدا والله. أغلبية البطاطس بقى كانت اللي هي مشرخة كده، أو اللي فيها حتة خضرة. فالكيلو كان بعامل 10 جنيه، فأنا قلت مثلا هجيبها اللي هي الصغيرة دي، هعمل منها مثلا بطاطس مهروسة، لو مثلا في شوربة خضار أو أي حاجة، والتانية دي بقى نعملها للطبيخ، أو لو هنحمر منها برضو. حلوة أوي في التحمير وفي الطبيخ، أنا مجرباها قبل كده فحلوة. آآ جيت بقى وكده وأنا باشتري، ما كانش في بالي خالص موضوع البطاطا ده. لقيت واحد كده عمّال ينادي 3 كيلو بطاطا ب10، فبصراحة أنا استغربت ولقيتها رخيصة كده، يعني 3 كيلو ب10، أنا أعرف إن هي في التوقيت ده بيتهيأ لي أغلى من كده، أنا ما اشتريتهاش من زمان صراحة. فلمّا لقيتها ب3 ب10 ولقيت ناس كتير أوي بتشتري، فجبتها. أنا كنت شاكة فيها، مش عارفة، ما كنتش مرتاحة لها، بس هي يعني أنا أمّا كلت منها وكده هي حلوة بس مش مسكّرة أوي، يعني هي ماسخة شوية، فقُلت يمكن علشان كده يعني 3 كيلو ب10 جنيه. أنا ما اعرفش أصلًا هي سعرها إذا كان كده هي صح والّا غالية والّا رخيصة، أنا مش عارفة صراحة. كمان جبت الطماطم، وعايزة أقول لكم الطماطم بقى من الحاجات اللي هي ولا سعرها ولا زايد ولا رخيص، بس مش حلو أصلًا، زي ما أنتم شايفين كده لونها مش أحمر أوي. والله العظيم دُخت كده ودوّرت في السوق كله إن أنا ألاقي طماطم لونها يكون أحلى من كده حتى لو أغلى، بس لقيتها كلها الشكل اللي أنتم شايفينه ده، اللي هي الطماطم اللي بتبقى فاتحة شوية مش حمرا أوي. وهي كمان يعني جامدة كده وحلوة، تنفع لسلطة، لكن لو على طبيخ يعني مش هتبقى حلوة أوي في الطبيخ. أنا عمومًا شايلة طماطم يعني في الفريزر، باطبخ منها. ولو برضه عندِك الطماطم اللي هي مش حمرا أوي دي، تقدري مثلًا في الطبيخ تزودي عليها معلقة صلصة، تحطي لها معلقة بابريكا، تضربيها كده مع بنجراية مسلوقة في الخلاط برضه. البنجر بيدّي لها حلوة لون حلو أوي، وكمان قيمة غذائية. كمان البصل بقى اللي محير الناس كلها، اللي سعره بقى غالي جدا جدا. البصل الاحمر دلوقتي واصل تقريبا حوالي ما بين 30 ل 35 جنيه، وممكن في اماكن تانية اغلى.
فالبصل الابيض بقى طالع اليومين دول كده مالي السوق، فالناس كلها بتشتريه عشان هو سعره يعني ارخص شويه. فانا جبت 2 كيلو، الكيلو كان عامل 15 جنيه. انا عايزه اقول لكم الاسبوع اللي فات كنت جايبه الكيلو ب20، فلما لقيته النهارده ب15 جبت 2 كيلو. انا عندي برضو بصل احمر، فقلت بس ده يمشي الدنيا معانا، بما ان احنا يعني دايما بندور على البدائل الارخص وكده، واي حاجه نوفر منها. فما يكون الاتنين كيلو بسعر كيلو من الاحمر يبقى الابيض ده افضل. كمان جبت اليوسفي ده، الكيلو كان عامل 10 جنيه، جبت 2 كيلو كده ب20 جنيه. يعني الولاد بقى هم رايحين وجايين كده بياكلوا منه. طبعا بقى البرتقان واليوسف والحاجات دي بترفع المناعه جدا في الشتاء، فبتبقى حلوه كده لما تكون في البيت. زي ما قلت لكم والله العظيم السوق كان مليان خير ربنا، وانا كان نفسي اجيب حاجات اكتر، بس يعني مشيت نفسي على قد اللي كان معايا وخلاص. وقلت بقى كل كام يوم كده ننزل السوق، وابدا بقى في تفريزات رمضان. يعني اعملي خطه بقى دلوقتي وابدأي من معايا من دلوقتي ان احنا نعمل تفريزات رمضان. طبعا الاسعار غاليه زي ما انتم شايفين كده، فعلشان تجيبي كميات مره واحده ده هيستنزف الميزانيه معاكي وهياخد معاكي مبلغ كبير وكده. فاحنا نبدا مثلا كل كام يوم ننزل نشتري حاجه. لو هتشتري مثلا كيلو من كل نوع عايزه تفرزي، يعني هنجيب مثلا بطاطس، نجيب جزر في مره، بسله مثلا في مره، طماطم لو سعرها رخص عن كده نجيب. اللي هو يعني ما تقوليش لسه بدري على رمضان، لا ابدأي من دلوقتي علشان تعرفي تظبطي ميزانيتك، وعلشان ما تلاقيش نفسك مرة واحدة كده دفعتي مبلغ كبير. وطبعا انتوا عارفين بقى الدنيا غلا ومصاريف وكده، فلازم نظبط نفسنا. وانا في السوق طبعا برضو كنت جايبة سمك. دايما كده لما بنزل السوق احب اجيب سمك وانا راجعة. كان بقالنا كتير كمان ما اكلناش السمك المشوي ده، فكنت جايبه سمك بولتي كده، وكنت جايبه السمك ده سمكه الرنجه. عارفين الرنجه اللي احنا بناكلها مدخنه عادي؟ انا بشتريها سمكه كده نيه وبشويها بقى. عايزه اقول لكم في الشوي طعمها جميل جدا جدا. انا جبت منها 3 بس على قد انا والبنات، لان ما حدش بياكلها غير احنا، اللي انا وهم يعني، احنا بس اللي بناكلها. فجبت لكل واحد فينا واحده. ما شاء الله بتكون مليانه لحم وبتشبع جدا. والله انا ولادي ما بيقدروا يكملوها حتى، يعني انا اكلت بتاعتي هم سابوا لي بقى البواقي بتاعتهم، فضلت اكل فيها. احلى ما فيها بقى البطروخ بتاعها ده. زي ما كلنا كده بنحب البطروخ بتاعه وهي مدخنه، برضه عايزه اقول لكم هي مشويه حلوه جدا. الناس اللي ما اكلتهاش قبل كده اسالوا عليها في السوق كده وجيبوها. حلوه قوي. الكيلو منها كان عامل 80 جنيه. ما شاء الله جميله جميله، ولحمها زي الفل، طعمها حلو قوي كمان. عملت بقى شويه رز بالشعريه كده، والله كانوا يتجننوا، كنت مسوده فيهم الزيت كده، كانوا يتاكلوا حاف مش محتاجين جنبهم ولا سمك ولا اي حاجه. شويه سلطه خضراء. الاكل كان جميل وبسيط وحلو قوي. شايفين بقى اللحم بتاع الرنجة جميل ازاي، طعمها جميل جدا جدا، ومختلفة تماما عن اللي بناكلها اللي هي المدخنة دي. فجربوها كده بإذن الله تعجبكم. طبعا يوم السمك ضروري جدا جدا وراه بقى تحلية، ايا كان نوع التحلية، عصير، فاكهة، اي حاجة. المهم يوم السمك ده لازم لازم ورا السمك ناكل اي حاجة حلوة. فبما ان انا يعني كنت جايبة البطاطا، فقلت نعمل صنف بطاطا كده حلو. قشرت كام واحدة بطاطا كده، وهنا كان عندي كوباية واحدة بس كبيرة كده من اللبن أو من الحليب. هحتاجها في الوصفة بتاعتي دي. طبعا احنا عملنا مع بعض وصفات كتير جدا وتحليات كتير جدا بالبطاطا. النهاردة برضه هنعمل وصفة حلوة كده وسريعة، ومن أسرع الوصفات وأحلاها اللي عملتها للبطاطا بصراحة، جميلة جدا. هتجيبي البطاطا بتاعتك كده بعد ما تقشريها وتغسليها، هنبدأ ان احنا نبشرها بقى. معايا مبشرة، عندك بقى الناحية الناعمة، الناحية الخشنة، زي ما تحبي. انا بصراحة بقيت اعمل شوية كده وشوية كده علشان انجز كده مع نفسي وتبقى البطاطا بتاعتي مبشورة، بدل بقى مسلوقها وارجع اهرسها وكده. لا انا هبشرها مرة واحدة. واحلى ما في الوصفة دي ان احنا هنسويها وهنجهزها كلها كده في الصينية اللي احنا هنقدم فيها. يعني مش هتحتاجي بقى توسخي مواعين كتير ولا حاجة. فبشرت كده البطاطا في الصينية اللي انا هسويها فيها وكده. بشرت الكمية كلها، وطبعا على حسب البطاطا بقى. لو البطاطا معاكي مثلا مسكرة دوقيها كده، او لو مش مسكره، فعشان تعرفي ان انت تظبطي كميه السكر زي ما قلت لكم البطاطا دي ما كانتش مسكره قوي، فانا حطيت لها شويه سكر كده، اقول مثلا حوالي 4 أو 5 معالق. انت لو البطاطس عندك لو البطاطا عندك مسكره ممكن تحط لها معلقتين او 3 بس من السكر. وحطيت هنا كمان حوالي نص كوبايه من الميه ورفعتهم على النار. اول ما تبدا ان هي تسخن كده هتبص تلاقيها نزلت بقى ميتها كلها. البطاطا نفسها كلها بتبقى ميه، مع كمان نص كوبايه الميه اللي احنا حطيناها. عايزه اقول لك بقى طول ما هي على النار ايدك فيها دايما، هي مش هتاخد معاكي في تجهيزها يعني نص ساعه. يعني من اول ما تبداي تبشري فيها لحد ما تخلصيها كل الوقت اللي هتاخديه هو نص ساعه. فانت واقفه جنبها كده بتقلبيها على طول علشان خاطر بقى ما تلزقش في الصينيه.
وكمان علشان إحنا عايزينها تنزّل كل السوائل اللي فيها وتستوي، حطيت لها ذرة قرفة كده، لإن أنا بصراحة من الناس اللي باحب القرفة مع البطاطا جدًا. فذرة قرفة بسيطة كده، وكمان مكعب كبير كده من الزبدة، هينكّهها كده وهيدّي لها طعم حلو جدًا. وكمان حطيت معلقتين كده من جوز الهند برضه حلو جدًا مع البطاطا، لو مش حابة تضيفي ما تضيفيش، لو عندِك أي مكسرات بقى سوداني، زبيب، أي حاجة برضه ضيفي. كل ده بيبقى على حسب رغبتِك، كلها نكهات بتضيف طعم حلو للتحلية بتاعتنا، لكن هي حسب الرغبة يعني. لمّا حسيت إن البطاطا كلّها بقى نزّلت مَيّتها كده وبدأت إن هي تستوي وترجع تشرب مَيّتها تاني، نزلت بقى بكوباية الحليب اللي كانت معايا بس مش كلّها، سِبت منها شوية كده تقريبًا حوالي معلقتين. وسِبت البطاطا كده تتشرب كوباية الحليب اللي ضفناها، وشوية اللبن اللي أنا شِلتهم دول حطيت عليهم معلقتين كبار من النشا وقلّبتهم كويس جدًا كده. ومعايا كمان ظرفين من الفانيليا. ما رضيتش إن أنا أضيفهم في الصينية على طول عشان قُلت ممكن ما يتوزعوش كويس، فضفتهم هنا كده مع النشا ومع المعلقتين الحليب اللي كنت شايلاهم على جنب، علشان بقى أضمن إن طعم الفانيليا يكون واصل لكل الصينية بتاعة البطاطا بتاعتي. خلاص بقى دي آخر خطوة خالص، نزلت بقى بالنشا وهافضل بقى أقلِّب فيها كده لحد بقى ما أحس إنها اتشرّبت كويس جدًا وبدأت إن هي بقى تغلي من الجناب كده وتتماسك. يبقى خلاص. هنا كمان كنت باساوي وش الصينية علشان لمّا أحمّرها بقى في الفرن يكون شكلها حلو كده في الآخر. طبعًا هنا كده على الوش بقى تحطّي بقى معلقتين قشطة، تحطّي مثلًا زبدة، سمنة، أي حاجة تدّيكِ طعم حلو وكمان لون حلو لوش الصينية بتاعتِك. اللي كان معايا دي كانت قشطة اللي هي بتاعة وش اللبن، أنا باجمّعها كده وباشيلها في الفريزر، فعلشان كده كانت مجمّدة، ما كانتش يعني لسه فريش ولا حاجة. وحطيت كمان حتتين زبدة كده وتحت الشواية خدت لون بقى حلو جدًا ما شاء الله، القشطة كده اديتها لون حلو وكمان الزبدة كانت سايحة على وشها، كانت جميلة جدًا. سِبتها تبرد، هي في الوقت ده ما كانتش باردة أوي يعني، كانت شوية دافية، بس إحنا كنا حابينها إن إحنا ناكلها وهي دافية كده علشان خاطر تدفّي بقى الولاد. طبعًا اليومين دول الولاد يعني مفحوتين في المذاكرة يا حبايب قلبي في الامتحانات وكده، فدايمًا باحب أركّز لهم على الحاجات اللي تدفّيهم، الحاجات اللي تدّيهم طاقة كده وتشجّعهم على المذاكرة وتنشّطهم. أي حاجة سخنة، أي حاجة حلوة، شوية سحلب، بطاطا زي كده، بطاطا مسلوقة مثلًا، بطاطا مشوية، شوية بليلة زي ما عملنا الفيديو اللي فات. أي حاجة كده يكون فيها طاقة كده وتدفّي الولاد، وأنتم عارفين الشتا بيبقى ليله طويل، وطول ما إحنا قاعدين عايزين ناكل حاجة على طول، فأمّا نعمل تحلية كده حلوة وبسيطة ومش مكلفة وكمان مغذية، هتبقى حلوة جدًا ليكِ ولولادِك. يا رب الفيديو بتاعي النهارده يكون عجبكم. قبل ما تطلعوا من الفيديو لو لسه مش حاطة اللايك حطوا لي لايكات كتير، ويا رب دايمًا أكون عند حسن ظنكم.